رانا في الصيف، لا عراس لا زواج. لا شخاشخ، ما كاين والو. ما كاين والو، ومشاكل لا تعد ولا تحصى. بصح حالة الطلاق هنا هنا المشكل مشاكل ما الكبير. يخلصوش. والمشكل الاول الاساسي العادات والتقاليد تاع المجتمع الجزائري دخلته في حيط. الوالدين لازمك تسهل الرجالة كي يديو بنتك باش يسهلوا لك كي تمد ولدك، فهمت؟ شات كيفاه مرتبطة ببعضها. وخليونا تاني من جماعة لازم كي اخت بنت خالتك ولازم كي ولد خالتك ولازم كذا، الدب الكلام تاع الدب وبزوج ملايين. اخوتي، الحياة صعابت، ما بقاتش كما بكري تزوج في بيت مع خوالك وعمومك وجدودك. الدنيا تبدلت بزاف. راكم ضيعتوا الشباب وضيعتوا الشابات، بنات بزاف راهم ساكن برا ولا في عمرهم 30 سنة و 35 سنه. قنعتوا المراة لازمها تكون قوية ولازمها تكون كذا، قعدت بدون اطفال وبدون زواج. والخدمة هذه اللي حداوها نساء وبسبتها الرجالة راهم قاعدين يتبعوا في الظل. تما خربطتونا ولا خربطتونا. وحاجه الاولى والاساسيه خاوتي، كي تروح تتزوج ما تربش بزاف، parce que الرباش بزاف ويطلع الخرا. و même تاني كي تقعد تمد بنتك، شوف راجل يكون متخلق وعنده اصل مليح، parce que يرجع لاصله. ما تبقاوش تحبوا تعيشوا حياة ولادكم، كل واحد كيف مكتب له ربي. بنتك مكتب لها ربي تدي فلتان وتعيش مع حياتها كيما مكتب لها ربي، وولدك تاني كيف. تما الامهات والاباء هادو عشتوا حياتكم جبتوهم فيها بركه، ما تبقاوش تعيشوا حياتكم وحياه الناس. السلام عليكم.